مرحبا وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج نتكلم عربي. أنا سامر ومعي كعادتي ياسمين، واليوم سنأخذكم في حديث مختلف، حديثا عن الحركة، عن النشاط، عن التحدي، وربما عن التغيير أيضا. حديثنا اليوم عن الرياضة. مرحبا بك سامر، ومرحبا بكل من يستمع إلينا الآن في أي مكان. صراحة هذا الموضوع أصبح جزءا من حياتي مؤخرا. قبل فترة لم أكن أمارس الرياضة أبدا، بل كنت أظن أنها شيء ثانوي، مجرد هواية للناس الذين يملكون وقتا إضافيا. لكن الآن صارت الرياضة بالنسبة لي كالعلاج. غريب، كنت أعتقد أنك من النوع الرياضي منذ البداية. أبداً، في المدرسة كنت أتهرب من الحصص الرياضية، وكنت أظن أنني ضعيفة أو أن الرياضة ليست لي. لكن كل شيء تغير عندما لاحظت أنني متعبة طول الوقت، لا أنام جيداً، مزاجي سيء، وجسدي متصلب من الجلوس الطويل. قررت أن أبدأ بالمشي فقط 20 دقيقة في اليوم. وهل لاحظت فرقا حقيقيا؟ بعد أسبوعين فقط بدأت أشعر أنني أفضل. صرت أستيقظ أخاف، أنام أهدأ، أشعر أنني أتحرك بطريقة طبيعية. ثم بدأت أجرب تمارين بسيطة في البيت، وأتابع فيديوهات عن اليوغا، حتى صرت أنتظر لحظة التمرين كأنها موعد مع نفسي. رائع. أنا بدأت الرياضة في سن مبكر. كنت ألعب كرة القدم في الحي كل يوم تقريبا. كنت أحب الحماس، المنافسة، روح الفريق. لكني عندما دخلت الجامعة صار وقتي أقل، وبدأت أبحث عن رياضة فردية، فذهبت إلى صالة الرياضة، أو كما يسميها الكثيرون الجيم. وهل أحببت التمرين في الجيم؟ أنا جربته مرة واحدة فقط، وشعرت أنه ممل وأحيانا مزعج. أصوات الأجهزة، الموسيقى العالية، والمرايا في كل مكان. أفهمك. الجيم ليس للجميع، لكنه يناسب من يحب النظام والتحكم في التمارين والقياس الدقيق للتقدم. أنا أحب أن أضع جدولا وأرى كيف أتحسن أسبوعا بعد أسبوع، لكن أحيانا فعلا أشعر أن الأجواء غير مريحة، لذلك أختار وقتا مبكرا في الصباح حين يكون المكان هادئا. بالنسبة لي أحببت السباحة. هي رياضة هادئة لكن عميقة. عندما أكون في الماء أنسى العالم، أنسى هاتفي، وأنسى حتى نفسي. أشعر أن كل شيء يتوقف ويبدأ من جديد مع كل حركة. ما أجمل هذا الوصف. أنا أسبح فقط في الصيف عندما أكون في إجازة، لكني لا أجيد السباحة كثيرا. أسبح فقط في المسبح الضحل. هل تعلمت السباحة منذ الطفولة؟ أبداً، تعلمتها من عامين فقط. كنت أخاف من الماء، وكنت أتوتر كلما دخلت المسبح، لكنني قررت أن أواجه هذا الخوف، وسجلت في دورة تدريبية للمبتدئين. وفي البداية كنت أشعر بالضعف، لكن مع كل تمرين صرت أقوى. الآن السباحة أصبحت جزءاً من حياتي. أعتقد أن هذه من أهم فوائد الرياضة، أنها لا تقوي الجسد فقط، بل تبني الثقة. عندما تتحدى نفسك وتتقدم ولو بخطوة واحدة، تشعر أنك أقرب إلى ذاتك. نعم، وهذا ما لم أكن أفهمه من قبل. كنت أظن أن الرياضة هدفها أن نبدو بشكل أفضل، لكن الآن أراها كوسيلة للراحة النفسية، للهدوء، للتوازن. وهذه نقطة مهمة. الكثير من الناس يدخلون إلى الجيم فقط لأنهم يشعرون بالخجل من شكلهم، أو لأنهم يقارنون أنفسهم بالصور المثالية على الإنترنت. لكن عندما يكون الدافع خارجيا فقط، يصعب الاستمرار. صحيح، أنا بدأت المشي فقط لأخرج من التوتر، وليس لأخسر وزناً أو أحقق رقماً. ثم وجدت نفسي أتغير من الداخل، فأصبحت أستمر دون ضغط. وهناك نقطة أخرى. أحيانا نربط الرياضة فقط بالتمارين الصعبة، لكن الرياضة تبدأ بالحركة. أي نوع من الحركة، حتى الرقص في المطبخ أو اللعب مع الأطفال.
أو صعود الدرج بدل المصعد، كلها رياضة. وأيضا ركوب الدراجة أو التمدد بعد الاستيقاظ أو الجري في الحديقة، كل هذه حركات بسيطة لكن تغير كثير في يومنا. هل جربت الجري في الهواء الطلق؟ نعم، مرات قليلة، لكني أحتاج إلى الاستمرار فيه. عندما أجري أشعر أنني أفرغ غضبي وتوتري مع كل خطوة. أنا أحب الجري في الصباح عندما يكون الشارع هادئا. أركض وحدي وأفكاري تخرج واحدة تلو الأخرى. أحيانا أشعر أنني أكتب داخل رأسي وأنا أركض. ما أجمل هذا. أظن أن كل شخص يمكنه أن يجد الرياضة التي تشبهه. المهم أن نبدأ ولو بخطوة واحدة ومن دون مقارنة. تماما. ولا ننسى أن الجسد الذي نتحرك به اليوم سيبقى معنا طول العمر، فمن الأفضل أن نهتم به ونحترمه ونستمع إليه. صحيح. وأنا الآن لا أريد أن أكون رياضية محترفة، فقط أريد أن أشعر أنني حية وإن جسدي يساعدني لا يخذلني. وهذا أعظم هدف ممكن أن نبدأ منه. أحياناً أفكر كم تغيرت نظرتي للرياضة مع مرور الوقت. في البداية كنت أراها مجرد لعبة، ثم أصبحت عادة، وبعدها صارت طريقتي للخروج من أي حالة مزاجية سيئة. هل شعرت بشيء مشابه من قبل؟ بصراحة نعم. كنت أمر بفترة مليئة بالتوتر والقلق، وكنت لا أستطيع النوم جيداً. جربت أشياء كثيرة، كتباً، مقاطع استرخاء، لكن لا شيء ساعدني مثل الرياضة. عندما بدأت أتمرن شعرت وكأن هناك طاقة ثقيلة كانت عالقة داخلي وبدأت تخرج تدريجياً. غريب كيف أن الجسد أحيانا يحمل ما لا تستطيع الكلمات أن تعبر عنه، والرياضة تسمح لهذا الحمل أن يتخفف من دون أن نقول شيئا. بالضبط. والمثير أنني لم أكن أتوقع هذا التأثير. كنت أظن أن الرياضة مرتبطة فقط بالشكل الخارجي، لكنني اكتشفت أن العقل أيضا يحتاج إلى الحركة. وأعتقد أن العقل والجسد ليسا كيانين منفصلين. إذا تحرك الجسد تنفس العقل، وإذا تعب الجسد انغلق الذهن. ولهذا ترى أحيانا أن شخصا مرهقا جسديا يصبح أكثر غضبا أو أكثر توترا من دون سبب واضح. وهنا تأتي أهمية الرياضة كعلاج وقائي، ليست فقط للتنحيف أو بناء العضلات، بل للحفاظ على الصحة النفسية قبل أن تنهار. لكن رغم كل هذه الفوائد، كثير من الناس لا يستطيعون الاستمرار. يبدأون بحماس، يشترون أدوات، يشتركون في ناد، ثم بعد أسبوعين يتوقف كل شيء. أعرف هذا تماما، وكنت منهم. أحيانا نبدأ بطاقة كبيرة ثم نرهق بسرعة لأننا نطلب من أنفسنا أكثر من اللازم منذ البداية. نريد أن نتمرن كل يوم لمدة ساعة ونلتزم بحمية غذائية قاسية، وكل هذا في وقت واحد، والنتيجة تعب نفسي وجسدي يؤدي إلى الانسحاب. لهذا أؤمن بأن البداية الصغيرة هي المفتاح. 5 دقائق يوميا أفضل من لا شيء، ثم تصبح 10 دقائق، ثم 15 دقيقة، وهكذا. وأحيانا نحتاج إلى التغيير. أنا مثلا أمل سريعا من الروتين، لذلك لا أتمرن نفس التمارين كل أسبوع. أبدل بين المشي واليوغا والسباحة، وأحيانا أرقص في البيت مع الموسيقى. وهذا ذكاء. التنوع يجعل الجسد متجددا والعقل متحمسا. حتى لو كانت التمارين بسيطة، وجود رغبة داخلية للاستمرار هو الأهم. لكن لا ننسى أن هناك أشخاصا لديهم صعوبات حقيقية، مثل من يعيش في بيئة لا تدعم الرياضة، أو لا يملك الوقت، أو لا يشعر بالأمان في الخارج، أو حتى من يعاني من مشاكل صحية. صحيح. وهنا يأتي دور الوعي، أن نعرف ما يناسبنا نحن لا ما يناسب الآخرين. إذا لم أستطع الذهاب إلى الجيم أتمرن في البيت. إذا لم أستطع الجري أمشي. إذا كان عندي إصابة أركز على تمارين خفيفة. المهم أن أبدأ من حيث أنا، لا من حيث أتمنى أن أكون. وأحيانا حتى الحديث مع النفس يتغير.
بدلاً من أن أقول أنا كسولة، أقول أنا مرهقة اليوم، لكن سأحاول التحرك قليلاً. هذا التغيير في اللغة يصنع فرقاً كبيراً في الشعور. أحببت هذه الفكرة. الرحمة مع الذات جزء من التقدم. الرياضة ليست عقاباً بل هدية. عندما ننظر إليها بهذه الطريقة يتغير كل شيء. وأعتقد أن التمرين الأفضل هو التمرين الذي يجعلنا نعود إليه بشوق لا بخوف أو ضغط. نعم، حتى لو كان بسيطاً. أحياناً أتمرن فقط 20 دقيقة، لكنني أخرج منها وكأنني عدت إلى الحياة. وأحياناً لا يكون لدينا الطاقة للحركة، لكن نكتفي بتمارين التنفس أو الجلوس في وضعية مريحة، وهذا أيضاً كاف في بعض الأيام. نحن لا نحتاج إلى الكمال بل إلى الاستمرارية، وهذه قاعدة تنطبق على كل شيء في الحياة وليس الرياضة فقط. أتفق تماماً. وفي النهاية نحن نمارس الرياضة لنشعر أننا أقرب إلى أنفسنا لا لنهرب منها. والتحدي الحقيقي هو أن نستمر حتى عندما لا نرى نتائج واضحة، لأن التغيير الحقيقي يحدث بصمت في الداخل قبل أن يظهر في الخارج. ومن المهم أن نتذكر أن الجسد يتحدث، لكنه يحتاج لمن يسمعه. وحين نمنحه ما يحتاج يرد لنا الجميل في كل لحظة. لهذا أظن أن الرياضة ليست جزءا من الحياة بل الحياة ذاتها، بلغة أخرى، لغة الجسد والتنفس والحركة. جميل جدا. وأجمل ما في الرياضة أنها لا تحتاج إلى تجهيزات كثيرة، فقط قرار بسيط: أن أتحرك الآن، وأن أكرر هذا القرار غدا وبعد غد، وهكذا دون أن نلاحظ نكون قد غيرنا حياتنا. أكثر سؤال كنت أطرحه على نفسي في البداية هو: كيف أجعل الرياضة جزءاً من حياتي؟ كنت أبدأ بحماس، ثم أنشغل، ثم أنسى، ثم أعود من جديد، وهكذا. لكن الآن أشعر أنني بدأت أجد نوعاً من التوازن. هذا طبيعي جدا. الناس تعتقد أن الالتزام يعني أن نتمرن يوميا بلا توقف، لكن في الواقع الالتزام الحقيقي هو أن نستمر حتى بعد التقطع، أن نتقبل أن بعض الأيام لن نقدر فيها ونعود في اليوم التالي وكأن شيئا لم يحدث. وأظن أن وجود سبب شخصي هو المفتاح. أنا مثلاً لم أستمر في التمرين لأنني أريد جسداً مثالياً، بل لأنني عرفت أنني أحتاجه لأكون في حالة نفسية أفضل. الآن عندما أمر بيوم صعب أعرف أنني بحاجة إلى الحركة أكثر من الراحة. بالضبط. أنا أحيانا أذهب للجري لا لأنني أريد تقوية عضلاتي، بل لأخرج طاقة متراكمة في داخلي، وفي كل مرة أعود من الجري أشعر أنني نظفت شيئا في داخلي، وكأنني فتحت نافذة لعقلي ليتنفس. وهل هناك أوقات لا تشعر فيها برغبة في ممارسة الرياضة؟ طبعا، أنا لست آلة، بل إنني أحيانا أبقى أسبوعا كاملا من دون تمرين، لكنني لا ألوم نفسي، بل أبحث عن سبب ذلك. هل أنا متعب فعلا أم أنني فقط متشتت؟ وإذا كان السبب هو الكسل فقط أبدأ ب5 دقائق، وغالبا بعد أن أبدأ أستمر أكثر. أعجبتني فكرة ابدأ ب5 دقائق. هي تبدو بسيطة لكنها تساعد على كسر الحاجز. نعم، وكأنك تقول لنفسك أنا ذا أطلب منك الكثير، فقط القليل لكن بصدق، ومع الوقت هذا القليل يصنع الفرق الكبير. أنا لاحظت أيضاً أنني أستمتع أكثر عندما أختار نوع الرياضة الذي يناسب مزاجي في ذلك اليوم. أحياناً أشعر أنني أحتاج إلى الهدوء فأمارس اليوغا، وأحياناً أحتاج إلى الحماس فأمشي بالسرعة مع موسيقى، وهكذا تصبح الرياضة انعكاساً لحالتي لا عبئاً إضافياً. وأنا كذلك لا أؤمن بوجود رياضة مثالية للجميع. هناك من يحب الجماعي، وهناك من يرتاح في الفردي. هناك من يحب الرياضات السريعة، وهناك من يفضل التأمل والحركة البطيئة. المهم أن يكون هناك صدق مع الذات. وأظن أن التمرين الناجح هو الذي نعود إليه باختيارنا، لا لأنه واجب بل لأنه جزء منا. ولكي نصل إلى هذه النقطة يجب أن نكون لطيفين مع أنفسنا، ألا نحكم بقسوة، ألا نقارن، وألا نحبط أنفسنا لأننا لم نصل إلى النتيجة. لأن النتيجة ليست شيئاً نراه فقط في المرآة، بل نشعر به في نومنا، في تركيزنا، في مزاجنا، وحتى في علاقاتنا مع الآخرين.
وهناك نقطة مهمة أود أن أقولها. أحيانا مجرد ارتداء ملابس الرياضة وفتح النافذة وأخذ نفس عميق هو بداية كافية. لا نحتاج إلى الكمال، فقط النية وإلى القليل من الحركة. وأعتقد أن أقصر طريق للاستمرار هو أن نجد شيئاً من المتعة في الرياضة. ضحكة خلال التمرين، موسيقى نحبها، صديق نتحرك معه، أو حتى مكان نحب أن نكون فيه. وهكذا تتحول الرياضة من واجب إلى عادة، ومن تحد إلى راحة، ومن مهمة إلى جزء منا. وفي النهاية الرياضة ليست مشروعاً ينتهي، بل رحلة تبدأ وتستمر، تتغير معنا مع الوقت، لكنها تبقى دائماً هناك كرفيق صامت يدفعنا لنكون أفضل. كلام جميل ياسمين. أعتقد أن هذه الجلسة كانت خفيفة، صادقة، ومليئة بأفكار مهمة لكل من يريد أن يبدأ أو يعيد علاقته مع الرياضة. وأنا سعيدة لأننا تحدثنا عنها بهذه الطريقة، بدون ضغط، بدون شعارات كبيرة، فقط من القلب. نشكركم على مرافقتنا في هذا الحديث، ونتمنى أن تكون هذه الكلمات قد ألهمتكم للحركة ولو بخطوة واحدة. ابقوا بخير وابقوا أقرب إلى أجسادكم، فهي البيت الأول والأخير لنا جميعاً. إلى لقاء قريب في جلسة جديدة وموضوع جديد في بودكاست نتكلم عربي. مع السلامة.